السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا فارياسيون دو فيتاس ديال ان موتور مونوفازي باستعمال ان فارياتور دو فريكونس تري فازي. الكابل داليمونطاسيون ديال الموتور ديالنا فيه ثلاثه ديال لي فيل، الاول ديال فاز، الثاني ديال نوتر، الثالث ديال لا ميز على الطير. اما الفارياتور دو فيتاس ديالنا فيه ثلاثه ديال لي سورتي، فيه اليو في و دبليو في. هاد ثلاثه ديال لي سورتي هما اللي كيخرجوا ليا 3 فاز وكنصيفطوهم لان موتور تري فازي. دونك ها هي لا سيتوياسيون قدامكم. عندك ان فارياتور اللي كيخرج لك ان ريزو تري فازي، وعندك ان موتور اللي كيقبل اون سورس مونوفازي. اول حاجه غنديروا الشباب وهي نشوفوا المعطيات اللي عندنا في لي بلاك سينياليتيك ديال لي دو كومبوزون ديال الموتور وديال الفارياتور دو فيتاس، وبالخصوص لا طونسيون اي لو كورون. نشوفوا لا بلاك سينياليتيك ديال الموتور. الموتور عندي لا بلاك سينياليتيك فيها 220 فولت 0.5 امبير. دابا نشوفوا الفارياتور دو فيتاس. الفارياتور دو فيتاس فيه 240 فولت 3 امبير. بالنسبه لي طونسيون ما كاين باس، 240 مع 230 ما كايناش شي ديفيرونس اللي كبيره. اما بالنسبه لو كورون، الفارياتور دو فيتاس ديالي يقدر يوصل ليا لو كورون دو سورتي حتى ل 3 امبير. اما الموتور ديالي يلاه كيقبل 0.5 امبير ملي كيكون خدام اون شارج. وهذا هو الاشكال الوحيد اللي باقي، هو ديال الكورون. بالنسبه لي فارياتور دو فيتاس فيهم اون اوبسيون ديال لو كورون دو سورتي. كتقدر تدخل الفارياتور دو فيتاس كتقول ليه لو كورون دو سورتي ديال هذا الموتور هو 0.5 امبير. الا فات ليا الموتور 0.5 امبير قطع عليه لاليمونطاسيون. ندوزو دابا لا بارتي كابلاج، ابري نشوفو كيفاش نديرو لا كونفيغوراسيون ونديرو لي زيسي ديالنا. الموتور ديالي غادي ناخد الفازون نوتر ديالو ونديرهم في لا سورتي ديال الفارياتور دو فيتاس. بالنسبه للفارياتور دو فيتاس قلنا باللي كاينه فيه يو في دبليو في. غادي ناخدو جوج ديال لي فاز، غناخدو يو في اولا في و دبليو في اولا دبليو في و يو. اللي خديناها ماشي مشكل. دونك حنا في هذه الحاله غناخدو اليو و الفي. كملنا الكابلاج ديال الفارياتور مع الموتور، بقى لي غير ندخل لاليمونطاسيون باش نقلب على لوبسيون ديال لو كورون دو سورتي. بسم الله. الفارياتور ديالي ها هو اليمونطي، مافيش ليا زيرو في لا فريكونس دو سورتي لحقاش باقي ما عطيتوش البوطون مارش. دونك كاع لي فارياتور دو فيتاس خاصنا ضروري ندخلو فيهم لو كورون نومينال ديال الموتور. بالنسبه ليا انايا خدام فاري سبيد في 6 ديال اومرون، غادي نمشي نقلب على لوبسيون رقم 36. دونك هنايا غادي نبقى نوريك على هاد الزرقاء حتى نمشي للبروغرام، وهنا غادي نبقى نهبط حتى نهبط ل 36. غادي نفاليدي. هنا نطلع ليا 3 امبير بار ديفو، غادي نهبطها ل 0.5 كيف ما شفنا في لابلاك سينياليتيك ديال الموتور. دونك 0.5 ونفاليدي ونرجع للفريكونس. هنايا غادي نعطيه 50 هرتز بالبوتونسيومتر. نتوكلوا على الله ونديرو ران. ها هو الموتور ديالي كيديماري بروغريسيفمون على حساب هذيك لا بونط داكسيليراسيون اللي شفنا في الفيديو اللي فات. الموتور ديالي دابا داير ب 50 هرتز. نقدر دابا نبدا نفاريي في لا فيتاس، نقص منها. فوالا هو الموتور ولا كيفاري لا فيتاس ديالو. نقدر نزيد، ما كاين حتى مشكل. غندير ستوب، الموتور ديالي كيوقف. هاد ليسير الاخر كنا ماليمونطين فيه الموتور ما بين يو و في ديال الفارياتور دو فيتاس. درت واحد الموديفيكاسيون دابا وليت داير الموتور ما بين يو و دبليو في، غير باش بعض الاخوان ما يقولوش راه الفارياتور دو فيتاس ديالك سي ان فارياتور دو فيتاس ديال لي موتور مونوفازي. غنديرو ران. ها لا فريكونس غادا كتطلع على حساب هذيك لا بونس داكسيليراسيون، والموتور ديالي غادا كيطلع حتى يوصل لا فيتاس نومينال ديالو. غندير ستوب والموتور كيوقف. وهذا اخر اسي ما بين هاد المره في و دبليو في. ها هو الموتور ديالي غادي كي اكسيليري حتى يوصل 50 هرتز بطبيعه الحال. الا درت ستوب غادي يوقف.
اذا بخلاصه الموتور كيحتاج ليا 230 فولت باش يتاليمونطا، وعندي ان فارياتور تريفازي اللي كيعطيني ما بين الفاز والفاز 240 فولت. غادي ناليمونطي الموتور ديالي ما بين دو فاز ديال الفارياتور دو فيتاس، ا كونديسيون كو غادي ندخل للفارياتور دو فيتاس ونقلب على اوبسيون ديال الكورون نومينال ديال الموتور وندخل هذاك الشيء اللي كاين في البلاك سيناليتيك. في الحاله ديالنا درنا 0.5 امبير دخلناها للكونسول ديال الفارياتور دو فيتاس. سي بيان، درنا لاسي ديالنا ران، بدينا كنطلعوا في لا فيتاس باش نشوفوا واش بالفعل كيدير لك لا فارياسيون دو فيتاس ولا لا. ها هو كيدور ليا دابا بون فريكونس ديال 21 هرتز اولا 22 هرتز. الا طلعتها غادي تزاد في لا فيتاس، ولا نقص منها غادي تنقص. دونك ها هو موتور مونوفازي كندير ليه لا فارياسيون دو فيتاس ديالو بفارياتور تريفازي. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم بزاف. السلام عليكم ورحمة الله.